Absolutely. Yeah. You have the whole You right now? Yeah. That's okay. Don't worry about it. طيب صباح الخير واهلا وسهلا بيكم في كورة خانة وعلى شرف INA. النهارده دي زياره استثنائيه من مدراء INA للسوق المصري. هيتكلموا فيها عن اهميه السوق بالنسبه لمعهد المحاسبين الاداريين، وهيتكلموا فيها عن استراتيجيتهم المستقبليه وقد ايه هم عندهم خطط قويه لتعزيز تنميه الكوادر البشريه في السوق المصري. هسيب الكلمه للاستاذه هنادي المدير الاقليمي وبعد كده الضيوف هيتكلموا. على كل حال أنا كمان برحب فيكم مع إناس مش أول مرة بفتكر بعد منكم التقينا بمارش last year أو بجانوري كان مثل بهالوقت السنة الماضية. زيارتنا مثل كل زيارة بتعكس اهتمامنا الكبير بالسوق المصري، ومعنا هلا بزيارة مستر أليكس إنجا. مستر أليكس هو رئيس مجلس الإدارة لمعهد المحاسبين الإداريين بنيو جيرسي بأمريكا. بقى حابين يعني تكونوا معنا اليوم لنحكي سوا شو برامجنا للسوق المصري، شو المشاريع اللي ناويين نعملها بالسوق المصري، وتعزيز إذا بدكم قرارنا إنه السوق المصري سوق كتير مهم بالنسبة للIMA والكوادر البشرية بمصر. يعني عنا إيمان إنه الكوادر البشرية بمصر ممكن تقوم بنهضة إن شاء الله بالسوق المصري وبالسوق العربي إجمالا. سو أليكس رح يعطي شوي إذا بدكم بريف على الزيارة، وبعدين بنفتح للمجال للأسئلة. Okay, thank you very much, members of the press. شكرا جزيلا لجميع أعضاء الصحافة. My name is Alex Ng. I am bringing you greetings from the New York City area and Institute of Management Accountants headquarters. We are very happy to be here in Egypt today. أنا اسمي أليكس إنج وأنا رئيس مجلس الإدارة المنتخب لمعهد المحاسبين الإداريين، وأنا بحمل معايا وافر الأمنيات من مدينة نيويورك ومن المعهد بتوفيق لمصر. I represent a global leadership position within the Institute of Management Accountants, which represent over 80,000 members worldwide, including members here in Egypt. أنا بمثل معهد المحاسبين الإداريين، ودي مؤسسة قيادية بتمثل 80,000 عضو، منهم بعض الأعضاء الموجودين هنا في جمهورية مصر العربية. The purpose of our visit is primarily to reinforce the importance of our Egyptian IMA members, as well as the importance of the Egyptian market to the Institute of Management Accountants, not only the Middle Eastern area, but globally as well. والهدف من الزيارة إن إحنا نأكد على أهمية الأعضاء المنضمين من مصر لمعهد المحاسبين الإداريين، مش بس بالنسبة للسوق المصري لكن كمان للسوق الشرق الأوسط بشكل كامل. Our visit highlights the importance of the investment in our members worldwide, highlights the importance of the partnerships that we build with local resources, because an Egypt that flourishes with IMA members is good not only for IMA but for the global economy. والزيارة بتاعتنا كمان بتأكد على الاستثمار اللي احنا بنقوم بيه في مختلف أنحاء العالم، لأنه استثمارنا من خلال الزيارات اللي احنا بنقوم بيها للدول اللي فيها الأعضاء بتوعنا سواء كانت في مصر أو في أي دولة أخرى بتبقى مفيدة مش بس للأعضاء لكن لمعهد المحاسبين الإداريين، لأنهم بيعتبروا نواة مش بس للسوق المحلي عندهم لكن للسوق العالمي بشكل عام. Our current footprint in the Egyptian market contains over 2,500 IMA members that are active, of which the vast majority are certified management accountants.
And we're recruiting ultimately over 1,000 new CMA candidates on an annual basis through partnerships with American University in Cairo as well as Cairo University. البصمة اللي احنا سايبينها في مصر هنا بتضم 2500 عضو نشط وفعال حاصلين على الشهادات من معهد المحاسبين الإداريين، بالإضافة إلى مقابلات شخصية مع 1000 مرشح جديد للحصول على شهادات CMA. المرشحين ردوا CMA أكثر من 1000. They have already achieved the certificate, the CMA certificate, or they're still enrolling for it? So لهلا في 2000 أكثر من 2000 عضو Until now there's more. بمصير البعض منهم الأغلبية منهم معتمد يعني certified تقريبا النص certified، النص الثاني بعده عم بيحضر للشهادة. وكل سنة تقريبا عنا 1000 شخص أو 1000 عضو حابين يحضروا للشهادة، انضموا للمعهد لا يحضروا لامتحانات شهادة المحاسب الإداري بالسنة. But we also want to clarify that IMA has memberships and they have also the process of obtaining the CMA certificates. So there's 2,500 they already members, and half of them have achieved the certificate and the rest are in the process of for the exams and the preparation. عفوا انا بس هعيد اللي أليكس قاله لي. هو حاليا في 2500 عضو نشط. الاعضاء دول بيتفاوتوا ما بين ان هم حاصلين على الشهادات او لازالوا بيخضعوا للامتحانات للحصول على الشهاده، وكل سنه بيبقى فيه 1000 مرشح جديد بينضم علشان يبدا يحصل على الشهاده. هلا بس كمان بحب اوضح هون هو انه عدد الحاصلين على الشهاده اكبر من هيك، بس نحن الارقام اللي عنا اياها هي ارقام الاشخاص الناشطين، يعني اللي بعدهم اعضاء، بس في probably يمكن قد هالعدد اذا مش اكثر اخذوا خلال العشر سنوات الماضيه على شهاده المحاسب، بس نحن ارقامنا هن الاشخاص اللي بعدهم ناشطين الفاعلين بالجمعيه بالوقت الحاضر. في سؤال بس عشان كون ان الشخص عضو في الجمعيه، ايه المزايا العضويه خلال فتره عضويته في الجمعيه؟ وليه بعض الاشخاص ما جددوش العضويه بتاعتهم؟ Well, membership is a function of the individual member's circumstance in their business, in their profession, and where they are in their career. العضوية بتتوقف على الأشخاص نفسهم وعلى موقفهم في حياتهم المهنية وعلى العمل اللي هم بيقوموا بيه. While the majority of our certified members are members of IMA because within their careers and their professions, they are able to make use of the many, many resources available to them. There are some members in various stages of life which may not be able to use some of those resources available to them for whatever reason. معظم الأعضاء النشطين في الوقت الحالي بيقدروا إن هم يقوموا باستخدام الموارد اللي بيتيحها لهم معهد المحاسبين الإداريين، وده بسبب عملهم وإتاحة المعلومات اللي بتبقى موجودة عندهم في العمل، في حين ان البعض الاخر بيبقوا في مراحل مختلفه من الحياه، وده بيؤدي الى ان بعض مصادر المعلومات ما بتبقاش متوفره عنده، فبيحصل عمليه توقف للعضويه. Sorry, sir, and the part where you said that there was a lot of cooperation between Egyptian universities and universities of the United States has not been relayed. So would you like to repeat that again? The partnerships with Cairo University? Correct. The partnerships with Cairo University and the American University of Cairo are in essence partnerships between the Institute of Management Accountants and those specific universities. So our body, based out of New York City and globally as well, has specific partnerships with those two universities, as well as the American Chamber of Commerce,
to proceed and market the IMA as well as continue marketing our CMA and the resources. طيب هو في جزء بس كان انا ما نقلتوش ان في شراكات بتتعمل مع جامعه القاهره ومع الجامعه الامريكيه بالقاهره ما بينهم وبين معهد المحاسبين الاداريين في المقر الرئيسي بتاعه اللي موجود في نيويورك والغرفه التجاريه الامريكيه. والشراكات دي من الهدف بتاعها انه يحصل ان يكون في نوع من انواع التعزيز لشهاده السي ام اي. Okay. I would like to add and finalize with this point that our trip to Cairo is a very, very important reinforcement of the importance of the Middle East region to the IMA operations as well as our membership base. The Middle East region with Egypt is of increasing importance. It continues to grow. It continues to attract new candidates and will continue to assist the Egyptian professional community by having qualified management accountants that will assist their businesses. من ضمن الحاجات اللي انا حابب اضيفها قبل ما نختتم او ننتقل الى نقطه جديده ان الزياره بتاعتنا دي برضو بتلقي الضوء على اهميه السوق المصري والسوق الشرق الاوسط لانه الاي ام اي او العضويه اللي بينضم ليها الاشخاص لمعهد المحاسبين الاداريين دي بتساعد على نمو المنطقه واجتذاب اعضاء جدد للشهاده وبتساعد الاشخاص في حياتهم المهنيه على تحسين الاماكن اللي هم بيشتغلوا فيها وتطوير الكفاءات. اكشلي هيدا الميشن تبع الاي ام اي هو تطوير الكفاءات بالنهايه بمجال المحاسبه الاداريه. Great. In the MA field. Fantastic. So right now, that is our high-level summary of the purpose of our trips as well as the importance of the Egyptian market. And I will invite any questions from the press. والى هذه النقطه ده هو الملخص الذهبي لاهميه زيارتنا هنا في مصر والقاء الضوء على مدى اهميه مصر بالنسبه لنا. وانا هفتح المجال لحضراتكم لو حد حابب يطرح اي اسئله. كان اول سؤال طبعا اللي هو موضوع المؤتمر نفسه. The first question was regarding the conference itself, the strategy. يعني بالنسبه لمنطقه الشرق الاوسط ومصر بالتحديد اللي انتم بتستهدفوه خلال 2017 ولو في خطط خمسيه there are 5-term plans. What's your 5-term plan? The 5-year plan starting from 2017 الخطة الخمسية بداية من 2017 includes a high-level vision and strategy for continued member and CMA growth. بتتضمن مستوى عالي لنمو اعضاء او الحاصلين على شهاده السي ام اي وسواء كان بالحفاظ على عضويه اللي موجودين حاليا او بزياده اعدادهم. We have invested unprecedented resources in the marketing of our CMA credential. احنا استثمرنا موارد غير مسبوقه لعمليه التسويق لشهاده السي ام اي as well as a relentless approach to overhauling the user-member digital experience on the IMA website. بالإضافة إلى تحسين قدرة الأعضاء من الاستفادة الكاملة من الموقع الإلكتروني الخاص بالسي ام اي بجهود ما بتتوقفش. We believe that the success of IMA as well as the success of the local and regional economies that we serve is rooted in the competencies that having the CMA will bring to each individual member. واحنا مؤمنين ان نجاح سواء كنا بنتكلم على معهد المحاسبين الاداريين او على الاقتصاديات اللي فيها اعضاء حاصلين على شهاده السي ام اي هيبزغ من القدرات اللي الاشخاص دول بيوصلوا لها ورفع كفاءاتهم بناء على حصولهم على الشهاده. And therefore our strategic plan will continue reflecting this CMA and IMA membership experience for the next 5 years.
وبالتالي فالخطه بتاعتنا الممتده او الخطه الخمسيه اللي محطوطه بتستمر في تعزيز الحصول على شهاده CMA وانشطه معهد المحاسبين الاداريين على مدار الفتره اللي جايه. طيب سؤال برضه، حاصلين على شهاده CMA، عدد الشركات هنا في مصر اللي عاملين بارتنرشيب مع المعهد او عملاء لمعهد، وهل في استكمال بس السؤال، وهل في بالفعل تم توظيف ناس من اللي حاصلين على الشهاده في الشركات المصريه؟ So, in general, we understand that the CMA is not only a creation of value for jobs. احنا بشكل عام متفهمين ان الحصول على شهاده CMA ما هواش بس فرصه لخلق وظائف جديده. But is also a critical step and a prerequisite. لكنها خطوه غايه في الاهميه ومتطلب مسبق for any candidate to succeed and to advance into the senior offices or senior leadership positions in management accounting. لأي شخص علشان يقدر إن هو يترقى في وظائف المحاسبين الإداريين. The very purpose of our trips to the Middle East is to continue building these partnerships with corporations, with government institutions, and with academic circles. ومن ضمن الاهداف او الهدف الرئيسي لزيارتنا لمصر ان احنا نستمر في بناء العلاقات سواء كان مع الشركات او المؤسسات او المؤسسات الحكوميه او الدوائر التعليميه الجامعيه. While the IMA fosters the competencies, the core competencies of management accounting, في حين ان المعهد بيعزز القدرات بتاعه اداره المحاسبات، the networking between the 2,500 active members, لكن عمليه التشبيك ما بين ال 2500 عضو نشط and our future efforts and our current efforts to build these partnerships, والجهود المستقبليه والحاليه اللي بتقوم بتعزيز التشبيك ده، the individual certified member or the individual member has access to many resources locally. العضو بيبقى عنده موارد متعددة سواء كان على الصعيد المحلي to market their competencies with the CMA certificate, لتسويق قدراته بعد حصوله على شهادة CMA, to market their competencies with their alumni in their universities, وان هو كمان يقوم بعملية التسويق ده مع زملائه اللي تخرجوا من نفس دفعته, to market their CMAs with fellow corporations and throughout their existing job hunt. ومن خلال كمان قيامه بالبحث عن وظائف وبقية الزملاء اللي بيعملوا في نفس المجال. This provides an existing comprehensive channel for our candidates to get connected within the local job community. وده بيقدم للأعضاء قناة مفتوحة للتواصل للقيام بالحصول على فرصة عمل مناسبة طبقا للمؤهلات بتاعتهم. Which is the true value add of IMA membership. وهي دي القيمة الحقيقية المضافة لكونه عضو في IMA. أنا بس بدي بدي أضيف على صعيد المكتب، نحن الريجنال اوفيس بدبي جيو إذا بدكم بطريقة مباشرة أكثر على السؤال من ناحية إنه أي شركات بتوظف CMA. بالمكتب نحن بدبي بنزور عدد كبير من الشركات، مثل الشركات العالمية أو الشركات العائلية الكبيرة، شركات المحاسبة الكبار، وبكل اجتماعاتنا بهالشركات عدد كبير يا بيكون أصلا CFO هو CMA أو من CFO بقلنا يعني نحن عندنا عدد كبير من CMA بالتيم تبعنا، وعم نشجع كل التيم ممبرز للحصول على شهادة المحاسب الإداري. يعني أنا إلي مع IMA تقريبا 6 سنين، وآخر سنتين في يقول إنه
الريكوجنيشن او لها الشهاده بالشركات بالاخص كثير كبرت. من يومين كنا بقطر بالدوحه لانه نحن عم نعمل جوله بالميدل التقينا 3 سي اف او، اكشلي 2 سي اف او، واحد كنترولر، الثلاثه من مصر مصريه، وبفريقهم فريق العمل تبعهم غالب يعني عدد كبير من المصريين ومن الحاصلين على شهاده المحاسب الاداري. نفس الشيء بدبي كنا عاملين راوند تيبل سي اف اوز، كمان الحكي على ضروره يكونوا فريق العمل تبع السي اف او حاصل على شهاده محاسبيه، شغله كثير مهمه، والسي ام اي هي من الشهادات المطلوبه بهالشركه. With the high level of number of Egyptians that we encountered in very many successful positions outside of Egypt. بالعدد الكبير من المصريين اللي احنا قمنا بمقابلتهم في بلاد مختلفة خارج مصر. All of which support the CMA. وكلهم كانوا بيدعموا شهادة ال CMA. Continues to reinforce our reason of why we are continually investing heavily into Egypt. وده سبب بيستدعي ان احنا نستمر في عمليات استثمارنا داخل مصر. Because you're a good supplier to the world of very good accountants. لان انتوا مقدمين جيدين للعالم لمحاسبين جيدين حاصلين على شهادة CMA. طبعا الشهادة وحاصلين عليها between the demand on CMA holders and CMA individuals themselves? Well, there is always going to be a demand for CMA certificate holders. We know that for sure. خليني أقول لحضرتك إنه هيظل دائما في طلب على الحاصلين على شهادة CMA. As locally in the Egyptian market, we may not know exactly what the numbers are. ودي حاجة إحنا مقتنعين بيها تمام الاقتناع. بالنسبة للأرقام بتاعة جمهورية مصر العربية إحنا مش عارفين الأرقام تحديدا شكلها إيه. To my previous point of having met 5 to 6 of the 6 CFOs and finance individuals in the last 2 days. لكن لو أنا قلت لحضرتك إنه على مدار اليومين اللي فاتوا إن أنا عملت مقابلات مع 6 أشخاص، 5 منهم كانوا حاملين للشهادة. All 5 of them were holders of the certificate. Were holders of the certificate, and they were all Egyptian CMAs. وكلهم كانوا مصريين. Proves that there is a continual demand, whether outside or inside. وده بيثبت انه هيظل في اقبال وطلب سواء ده كان داخل مصر او خارجها. الحصول على شهاده السي ام اي بيأهل المحاسب ان هو يطالب بزياده في مرتبه مقابل الشهاده اللي هو حصل عليها وبتقابل بالموافقه. And the salary premium typically is anywhere from at least 50 to 60% from what we have seen in the past. وعاوز اقول لحضرتك ان الزياده دي بتقدر تقريبا او بتتراوح من 50 ل 60% من الاجر اللي هو بيتقاضاه في الوقت الراهن. الزياده؟ This is the increase, the 50 to 60%. Yes. ايوه ده الزياده. عايز ممكن اسال؟ نعمل اشاره حمراء واشاره خضراء. عايزين نعرف المستهدف من عدد النار في سوق مصر اللي انتم بتستهدفوا الاعضاء قد ايه؟ وهل في اشتراطات معينه للحد اللي يقدم يحصل على الشهاده؟ For individuals who are submit applications to become CMA holders. So our target numbers as part of our long-term strategic plan الهدف طبقا للخطة الاستراتيجية طويلة الأجل بتاعتنا is for what we call double-digit percentage growth in candidates. نزود عدد المرشحين بإضافة 0 في نهاية الرقم اللي احنا واصلين له حاليا. دبل يعني أكثر من 10%. يكون حرفين رقمين حرفين 11. So the double-digit growth is in pipeline candidates for the CMA program, just to clarify. وده معناه ان احنا نزود العدد ده في الاشخاص اللي جاري تمرينهم او تعليمهم لكي يحصلوا على الشهاده.
And can you repeat the second part of your ممكن question? حضرتك تعيد تاني الجزء التاني اللي بيحصل على العضوية أو الشهادة who obtain who are become members or obtain the certificate. So the prerequisites that apply to the Certified Management Accountant certificate. المتطلبات المسبقة بتنطبق على شهادة CMA. While you can write the examinations without any specific requirement, to obtain the certificate you must have passed the examinations. علشان يحصل على الشهادة لازم يكون اجتاز الامتحانات. You must have a bachelor's degree. ولازم يكون عنده بكالوريوس حامل بكالوريوس. And a signature from an employer certifying to 2 years of accounting experience. ولازم يكون معاه شهادة بتثبت ان هو عمل في مجال المحاسبات لفترة لا تقل عن 2 موقعة. And a self-certification attesting to follow the ethical standards as well as our continuing education standards. وإقرار إن هو يلتزم بالمعايير الأدبية بالإضافة إلى المعايير المحاسبية. And the only prerequisite for joining as an IMA member, which is separate from the CMA certificate. أما المتطلبات المسبقة أو المطلوبة بشكل مسبق توفرها قبل الانضمام لأن هو يكون عضو في معهد المحاسبين الإداريين is the desire to want to network with CMAs and advance your profession. هو مجرد الرغبة في التواصل مع حاملين شهادات CMA والتقدم في مجاله المهني. First question: is the company or IMA planning to open an office in Egypt? Second, how the company or how the IMA marketing the CMA certificate in Egypt? So the Can I relay that in Arabic first? yes, please. هو السؤال مقسوم لشقين. هل المعهد بيعتزم ان هو يفتح فرع هنا في مصر ولا لا؟ وازاي بيعتزم يقوم بعمليه التسويق؟ So to answer your first question, وعشان اجيب على سؤال حضرتك الاولاني. our current Egyptian IMA members are being served very well by our Dubai office, which serves the entire Middle East region. أعضاء المعهد بتوعنا بيتم خدمتهم عن طريق المكتب الإقليمي اللي موجود في دبي. But as evident with our continual investments and visits to the Egyptian market, لكن بشكل عام وكجزء من استثماراتنا وزياراتنا اللي بنقوم بيها للسوق المصري, IMA remains open to all opportunities in the future to continue expanding physically here in Egypt. لا يزال المعهد منفتح على فكرة إن هو يتطور ويفتح فرع في يوم من الأيام هنا في مصر. And the second part of your question? الجزء الثاني من السؤال بتاع حضرتك the marketing. Marketing, how the IMA marketing the CMA certificate in Egypt? How do you market? So we market in Egypt as part of our marketing plan, very similar to many other regions within the Middle East as well. First of all is primarily through our website marketing and social media. كجزء من عمليات التسويق مش بس اللي بنقوم بيها هنا في مصر لكن في الشرق الأوسط كله احنا بنستمر في عمليات التسويق عن طريق الموقع الإلكتروني الخاص بينا ومواقع التواصل الاجتماعي. But as evident with one of the meetings that we had previously with a Middle Eastern partner, لكن كما بدا لينا من احدى الاجتماعات اللي كنا عقدناها مع احد شركائنا في الشرق الاوسط, the most important marketing that we have seen and the most effective marketing is personal testimony of successful careers. اهم تسويق ممكن يحصل هو قصص النجاح اللي بيرويها الاشخاص الحاصلين على شهادات CMA. Of many of our CMA professionals inside Egypt and outside Egypt as well. وكلامهم اللي هم بيحكوه عن نجاحاتهم في مجالهم المهني سواء كان داخل مصر او خارج. And they are able to impact their corporations to continue marketing their success and their CMA to their team and their staff members. وقدرتهم على الحديث عن نجاحاتهم في مؤسساتهم هم لزيادة أعداد الحاصلين على شهادة CMA من الزملاء اللي بيعملوا في نفس المؤسسة. CEO أو CFO اللي في مصر إن هم يزودوا أعداد الحاصلين على CMA.
انا بصيت على البايو بتاعت حضرتك، لقيت حضرتك بتشغل منصب نائب رئيس شركه اي دي اف، دي شركه كبيره جدا شغاله في مصر بقالها مثلا فوق ال 20 سنه. كنت عاوز اسال حضرتك كم عدد الحاصلين على شهاده سي ام اي في الشركه الفرنسيه؟ I can tell you that we do have CMA certified holders within EDF. أنا أقدر أقول لحضرتك إنه إحنا عندنا كثير من الحاصلين على شهادة CMA في EDF. But unfortunately, since we are over 160,000 employees, I don't know the exact number of CMA candidates and CMA members inside EDF. لكن لسوء الحظ لأن إحنا عدد الموظفين بتوعنا بيتجاوز ال 160,000 موظف، مش هقدر ادي حضرتك رقم صحيح عن عدد الحاصلين عن الشهاده وعدد الجزء بتاع المحاسبين اللي شغالين مثلا في Well, I manage the accounting and finance department of the renewable energy subsidiary in California for North America. أنا بدير الجزء الخاص بالطاقة المتجددة في الولايات المتحدة الأمريكية والمقر موجود في كاليفورنيا. And we do have a few that are certified CMA members that contribute to the success of the organization. How much is a few? Well, a few would be about a handful or so, about a handful and a half or so. وتقريبا عندنا حوالي 5 موظفين حاصلين على الشهادة وبعض الموظفين الآخرين اللي لازالوا بيخضعوا لعملية الاختبار. كان في مايو 2015 برضه هرجع للجزء بتاع اي دي اف، كان في لقاء بين جون ليفي اللي هو رئيس الشركه مع المهندس ابراهيم محلب رئيس مجلس الوزراء المصري الاسبق لبحث فرص استثمار او زياده استثمارات الشركه الفرنسيه هنا في مصر. هل ممكن لو في حاجه في الموضوع دوت ايه اللي تم في المفاوضات ديت؟ No, I don't. Our management for my position is merely within the United States market. لا للاسف انا ما فيش عندي حاجه اقولها بخصوص المناقشات دي او المباحثات دي، لانه احنا الجزء بتاعنا او المهمه الاداريه بتاعتنا محصوره على الولايات المتحده الامريكيه. And for, in fact, any questions with EDF, I will refer you to their press office in Paris. ولو حضرتك حابب تسأل أي أسئلة بالنسبة لشركة EDF أو الشركة الفرنسية، أنا هوجه حضرتك إنك تتواصل مع المكتب الإعلامي بتاعهم الموجود في باريس. أوكي. شراكه مع جامعه القاهره وبعض الجهات الحكوميه. انا عايز اعرف طبيعه الشراكه مع الجامعه وهي هتتم، يعني هي تمت بالفعل تم الاتفاق، وايه الجامعات اللي ممكن يتم الشراكه فيه معاها؟ حاجه كلمه جهات تعليميه ثانيه بالاضافه للجامعات. We're always open to and always pursue many partnerships with universities that will further the the curriculum for management accounting. احنا دايما على استعداد كامل ان احنا نشارك اي جامعه تبدي رغبه في انها تقوم بعمليه تطوير مناهجها الخاصه بالمحاسبات. As with most agreements, of course, partnerships or otherwise, we can tell you that we continually pursue them. وزي اي اتفاقات تانية او اي اتفاقات عموما سواء كانت شراكات او بتاخذ اشكال متعدده، احنا دايما بنسعى من اجل اتمامها. And when we do conclude a partnership with another university, the IMA press office will update the press with that as well. وأول ما بنقوم بإتمام شراكة، مكتب ال IMA بيقوم باختار الإعلام بحيث إن هو يقدر أو بينشر الموضوع بحيث إن الإعلام يبقى عنده فكرة. بالإضافة يبقى كايرو يونيفرسيتي، أمريكان يونيفرسيتي، يوزيلتا. بس خليني اوضح. طب لا خليني اوضح لانه يعني استنادا على اللي based on what Ahmed said, I didn't relate for universities yet.
بيدربوا لشهادة المحاسب الإداري، منها جامعة القاهرة، جامعة الإسكندرية، دلتا يونيفرسيتي. شراكتنا مع الAUC اللي هي الأمريكان يونيفرسيتي أوف كايرو هي تحت الاندورسمنت بروجرام. IMA عندها هاير اديوكيشن اندورسمنت بروجرام. هو هالبرنامج بنطلع على الكوريكولم تبع البزنس سكول، بنشوف قديش تكفر المنهج بغطي شهادة المحاسب الإداري، وعلى هالأساس هالجامعة بتصير معتمدة إنه الطلاب اللي عم بيتابعوا هالمنهج هالتراك بيقدروا يحضروا بكل سهولة لشهادة المحاسب الإداري. يعني لازم يكون المنهج بغطي على القليلة 70 ل 80% من منهاج الCMA لهالجامعات يكونوا اندورس. بالوقت الحاضر بس الجامعة الأمريكية بالقاهرة هي الجامعة المعتمدة. هلا مع الجامعات كمان ومع الطلاب بالأخص عندنا شيء ثاني، هي منح دراسية. كل سنة الIMA بتعطي 10 منح لكل جامعة لطلابها يحضروا لشهادة المحاسب الإداري. كل الجامعات كل جامعة 10 منح. والإقبال عليها عامل ازاي؟ بيقبلوا حاجة زي ديت ولا ما عندناش؟ في عدد كبير من الجامعات الإقبال فيها كبير. بالسوق المصري صراحة مش عدد الإقبال قد ما شفناه بالأسواق الثانية، وهيدا الشيء بدنا إذا بدنا نحط مجهود بعد إضافي لنخلي قد ما فينا عدد من الجامعات وعدد من الطلاب بالنهاية يستفيدوا من هالمنحة، لأنه منحة بتغطي كل المصاريف للIMA. يعني بس عندهم مش التدريب، كل تبع يعني الممبرشيب الانترنس في والامتحانات. وهيدا الاستاذ او الفاكولتي هو اللي في يعبي ابلكيشن فورم باسم العشر التلاميذ اللي حابب انه هن ياخذوا هالمنحه الدراسيه. التعاون بينكم كمعهد متخصص ومع العالمي ومع المجلس الاعلى للجامعات، باعتبار لما تبقى العلاقه قويه بين المجلس الاعلى للجامعات والمعهد، فبالتالي هو هيبقى حلقه الوصل بينكم وبين الكليات والجامعات. هل ده موجود او انتم بتسعوا ليه مع زياره مستر أليكس؟ seeking that through the visit that Alex is giving here to Egypt? We are continually seeking active partnerships with all universities. Yes. احنا مستمرين في محاولة الوصول لشراكات فعالة مع الجامعات المختلفة في مصر. ويعني طبعا منفتحين على شراكه مع الهاير اديوكيشن. بالوقت الحاضر منا موجوده، بس طبعا هي مش في مرحله صح. ايناس انت انت الليد بهالموضوع. صحيح. بشكل عام in general, أي الدول which are the countries in the region who have higher demand on the certificates? And الصراحة حسب خبرتي أنا الشخصية مصر يعني الإقبال لشهادة إجمالا لكل الشهادات بمصر ولا شهادة المحاسب الإداري بالتحديد بفتكر أكبر ديماند بمصر. Here in Egypt. طبعا منه أكبر سوق عنا لحد هلا من خلال عدد الأعضاء، بس الرغبة والطلب على الشهادة بنحسه كتير موجود، وبنشوفه كتير كمان بخلال المواقع الإلكترونية على الإنترنت. الاثنين صراحة، بس مثل هلا الحضور هون أغلبه ذكور.
لا اجمالا ونحن طبعا بنشجع قد ما فينا عدد اكبر كمان من الاناث انه يحضروا لهالشهاده، بس لهلا لا يعني اجمالا. هل الحصول على الشهاده دي مكلفه فبالتالي يعني حضرتك بتقولي في اقبال كويس عليها وكل حاجه، ورجعتي قبل كده قلت ان الاقبال ضعيف من الجامعات من 10 من بتوع الجامعات، فانا حاسس ان دي حاجه ممكن تكون غلط عندنا في السوق او كده، فقد يكون ده سبب راجع لارتفاع التكلفه بتاعت الحصول على الشهاده. هلا من ناحيه الاقبال للمنح ضعيف، لانه نحن لنا بس سنتين يعني هيدا برنامج جديد عايز ماركتينج اكثر من ناحيتنا. ما بنشوف انه لا في اقبال ضعيف اكثر من انه مجهود اكبر منا لانه البرنامج جديد. بالنسبه للسؤال الثاني if it's affordable بفتكر بخلي مستر أليكس يجاوب على الموضوع. As for affordable, IMA continues to understand that there is price sensitivity, especially in the Middle East region here in Egypt. طبعا المعهد بيتفهم جدا ان بالنسبه للتكاليف فدي ممكن تبقى نقطه حساسه للشرق الاوسط وخصوصا لمصر. And to reinforce the importance of the Egyptian market. ولتعزيز وتأكيد على أهمية السوق المصري. The Egyptian market, the importance of the Egyptian members and Egyptian students. أهمية الطلبة المصريين وأهمية الأعضاء المصريين. IMA is currently continuing our offer of a 50% discount on all of our exams, membership, and services to our Egyptian community. المعهد هيستمر في تقديمه لخصم 50% سواء لتكاليف العضوية أو لتكاليف الامتحانات في السوق المصري. And this is, of course, again, exclusive to Egypt and really reinforces our dedication to the commitment to the Egyptian professional market. أحب أقول لحضرتك إن ال 50% خصم دي مخصصة لمصر فقط دونا عن أي دولة أخرى لتأكيد على أهمية السوق المصري. وكان لحد آخر يناير أعتقد الخصم ده. I think this was until the end of January. So are you going to extend that period? Yes, it has currently been extended until, was it June? No, mid-February, 2 weeks. 2 weeks, extended until mid-February. تم مدها لمدة أسبوعين. 50% دي قد إيه؟ How much is that 50% approximately? The 50% is approximately about 2,500 Egyptian pounds for membership. ال 50% دي معناها 2500 جنيه مصري للعضوية تقريبا. And roughly the same amount for each of the 2-part examinations as well. وتقريبا نفس المبلغ للامتحان بشقين. عايزين نعرف رؤيتكم للسوق المصري من التحديات اللي بتواجه المعهد. Vision. هل هو شايف المناخ الاقتصادي في مصر تحدي المعهد؟ Of challenges that are facing the IMA in the Egyptian market. Do you think that this is going to affect the IMA? The challenges in the Egyptian market are, while unique to Egypt, it's something that IMA has planned for and is part of our strategic plan. التحديات اللي موجودة في مصر تم تضمينها كجزء من الخطة الاستراتيجية بتاعة المعهد. That's why the challenges have to be overrun with a continual, well, I'm going to backtrack. One thing that does not change is the members and the commitment to the CMA program in the local community, regardless of IMA's interpretation of the market, regardless of the challenges. Members will still exist, demand for the CMA will still exist, global business will still exist. وبغض النظر عن التحديات خلوني ارجع دقيقه واحده لورا. دعم المعهد للاعضاء اللي موجودين وللمقدمي الطلبات للحصول على الشهاده هيستمر بغض النظر عن اي تحديات بتواجه
السوق المصري. IMA's focus is on the long-term growth of a professional career spanning multiple decades. تركيز المعهد بالنسبة لنا بينصب على زيادة الأعداد على مدار عشرات السنوات القادمة، وبالتالي الخطة بتوضع بشكل طويل الأجل جدا. Long-term partnerships with all of our partners. وبتضم أو بتستهدف إنه يبقى في شراكات طويلة الأجل مع الشركاء المختلفين. Which we believe will overcome most business cyclical or geopolitical events by focusing on the long-term value that we provide to our members. وإحنا مؤمنين إن ده هيتجاوز كل التحديات، سواء التحديات الجغرافية أو التحديات الاقتصادية اللي ممكن تواجه أي عضو من الأعضاء على المدى البعيد. تفضل معلش. هو سؤال يعني يمكن سؤال كان فيه جزء كبير جدا يعني الزملاء سالوا، فهو مستر أليكس وحضرتك وضحت النقط بعد. انا بس في نقطه صغيره يعني بالنسبه للكلام اللي حضرتك قلتيه ان 2502 في مصر هنا، يمكن دي حضرتك تقولي اكبر نسبه في الشرق الاوسط. اعتقد ان دي برضه يعني متهيألي لو عممنا بقى يعني الشرق الاوسط عموما تبقى نسبه ضعيفه من ال 80,000 لو اتكلمنا عن عدد اعضاء الموجودين بالمعهد. ده يعني لا بس خليني اصحح لك المعلومه. مصر من اكبر الاسواق، من اكبر سوق. بالميدل ايست عندنا 15,000 من ال 80,000 15,000 ممبر هن من الميدل ايست. من ال 15,000 2,500 بس حبيت اوضح يعني. هو الجزء الثاني بقى مستر أليكس، يعني انا اعتقد ان المعهد الاهداف الاساسيه اللي هو بيعتمد على تعظيم الخدمات المضافه للشخص وتنميه المهارات وتنميه 2500 دول بيشاركوا الى اي مدى بالابحاث والدراسات اللي IMA بتحطها عندنا. لان انا فهمت ان هو ده بيكون الهدف الرئيسي، نشر الابحاث للاعضاء خاصه لعمليه التطوير المستمر. مدى التفاعل الاعضاء في مصر او في الشرق الاوسط عموما بتطوير وتسجيل ابحاث جديده وحاجات جديده develop new research or contribute to research that is currently being undergone. Yeah, I can answer that, and feel free to chime in as well. The Egyptian market, as well as all of our members, السوق المصري بالإضافة لكل أعضائنا continually contribute to the research committee by ultimately being our local eyes and ears of the business community in the local markets. بيستمروا في المساهمة في الأبحاث اللي بنقوم بيها، كونهم موجودين في الأسواق المختلفة اللي هم بيعملوا فيها. While the administrative support and the management of IMA come from New York and our various offices and here for the Middle East and Dubai. في حين إن الدعم بيتم تقديمه من قبل المكتب بتاعنا اللي موجود في نيويورك والمكاتب المختلفة اللي موجودة في دبي مثلا المكتب الإقليمي. The most important contribution to research that local members add is the feedback that they provide IMA in their local communities for topics that are extremely relevant to them. القيمة المضافة بتكمن في التغذية الرجعية أو التغذية المرتدة زي ما حضراتكم عاوزين تسموها، اللي بيقدمها الأعضاء الموجودين طبقا لمجالات الأعمال اللي هم بيشتغلوا فيها. Yeah. They often say that half of a problem to a solution is spotting the problem. عادة بيقال إنه نص حل المشكلة بيكمن في الوقوف على المشكلة نفسها. And the local Egyptians solve half of that problem. وده معناه إن المصريين بيتمكنوا من حل النص ده من المشكلة. أشكرك. شكرا. Thank you very much. Okay. شكرا. بالنسبة لي أنا بشوف الكومبيتيشن between IMA Institute and CFA Institute like Microsoft and Apple. The candidate who choose to study CFA, not CMA, in Egypt there is a society for CFA. It helps candidates to study to make the preparation for the certificate. Then CMA, it's a self-study
to prepare yourself to the certificate. Are you planning to make a society here in Egypt for the candidate who needs to study the CMA and get help from other people? Do you want to translate the question? Yes. Thank you, sir. هو السؤال هل في خطة لإنشاء نوع من أنواع المجتمعات للحاصلين على السي ام اي يقدروا إن هم يساعدوا المتقدمين للحصول على الشهادة في مصر للحصول عليها؟ عملية preparation studying بالضبط. Okay. So while let me clarify one thing. IMA currently does not have plans to create a training society within Egypt, but طيب خليني أقول okay I didn't explain that part where he compared between IMA and CMA like Apple and Microsoft. I went directly to the question. الإجابة إنه ال IMA أو المعهد ما بيعتزمش ان هو ينشئ مجتمع يساعد المتقدمين للحصول على الشهادة في تقديم تدريبات للأشخاص دول. So like with many markets, we rely on our local partners and developing local partnerships. وبالتالي زي ما بنشتغل في كل الأسواق احنا بنعتمد في الجزئية دي على الشركاء اللي احنا بنقيم شراكات معاهم to be the training institutes and the training partners that we would have on the local market for local candidates. إن هم يقوموا بدور التدريب يعملوا كمؤسسات تدريبية لتدريب الكوادر المحلية اللي موجودة في الأسواق بتاعتهم. We believe that existing Egyptian training and resources واحنا مؤمنين ان التدريب المصري والموارد المصرية المتاحة حاليا are much more qualified than foreign IMA trainers telling Egyptians what to do. أقدر بكثير من إن أنا أقوم بإرسال مدربين من المعهد علشان يقولوا للمصريين يعملوا إيه. برضه بس مصريين موجودين والجهد اللي بيعملوه هو عمل تطوعي لكن انتماء للمعهد CMA أو IMA ما فيش ليه مش موجود؟ ليه ما بتتعملش جمعية هنا في مصر انتوا بتدعوها أو بتحاولوا تشوفوا حد بروفيشنال إنه يبقى للجمعية هنا في مصر وبالتالي يقدر هو يعمل عملية ماركتينج للمعهد هو برضه يعني من احنا تكون هنا في مصر عن طريق المعهد انا اسف ان انا بعمل المقارنه لا بس عدد الاعضاء في IMA هو اكثر من CFA حتى الان لكن معدل النمو بالنسبه لل CFA نشوفه اكثر شويه. Well, I don't think it's entirely accurate to compare the nature of the CMA and the CFA. أنا ما أعتقدش إنه من الدقة إن إحنا نقوم بمقارنة ال CFA وال IMA. Inherently, of course, while both are in the financial sector community, they serve almost completely different departments in their companies. في حين إن الاثنين من ناحية الوظائف مختلفين تماما في المهام اللي هم بيخدموها. However, that's to say, I think you have IMA recognizes that you, of course, as your comment and the comment of other IMA members that resemble your comment, do have a very good point. ولكن اعتقد ان المعهد شايف التعليق اللي حضرتك بتقوله ده لانه جاي بيجي كمان من الكثير من اعضائه. One of our current initiatives right now in creating a better member experience. احدى المبادرات اللي احنا قمنا بيها علشان تبقى الخبرة والخدمات اللي بتقدم للاعضاء افضل includes improving our digital community for connecting members with IMA and with other members. بتتضمن تحسين المنصة الرقمية لتحسين أو توطيد العلاقات ما بين المجتمع الحاصل أو مجتمع الأعضاء في IMA.
while Ms. Hassan and her team in Dubai continue the ground approach and the ground pursuit of partnerships. وفي حين قيام المكتب الإقليمي بمحاولة زيادة الشراكات اللي موجودة. IMA headquarters is spending 2017 as part of our strategic plan. والIMA بدأ أو قام بوضع الخطة الاستراتيجية اللي هتبدأ في 2017 is really to first and foremost improve the digital online experience first and foremost. بهدف تحسين القواعد الإلكترونية بشكل رئيسي وكبير. And of course, our team headed in Dubai will continue to coordinate further ground efforts of making consistent experiences on the ground in Egypt after that. وفريق العمل بعد كده اللي موجود في دبي هيقوم بتعزيز الجهود الرقمية اللي اتعملت على شبكة المعلومات بتطبيق المجهود بتاعهم على أرض الواقع لزيادة عدد الشراكات. أنا بشكركم شكرا جزيلا، كان نفسنا نكمل بس هم مسافرين. بالنسبه للمعايير المحاسبه في اختلاف ما بين معايير المحاسبه الدوليه ومعايير المحاسبه بس الشهاده بتاعتنا بتاثر على ممكن يبقى فيه اختلاف عن المعايير المحاسبه ده بيتم تنظيمه ازاي بالنسبه The certificates are based on general accounting competencies. الشهادة مبنية على الجدارات العامة المحاسبية. But similar to the same problem that we have with U.S. accounting standards versus the international accounting standards. وبنفس الطريقة اللي بنتناول بيها المعايير المحاسبية الأمريكية مقارنة بالمعايير الدولية المحاسبية. The content of the CMA certificate is to address the core competencies of the interpretation of standards in general. محتوى الشهادة بيتضمن القدرة على تأويل وتفسير الجدارات المحاسبية بشكل عام. المناظيم المحاسبية؟ الستاندرد. معايير. And our training is to provide candidates with the tools to be able to interpret standards, data, and facts, and to provide recommendation to management. والهدف هو تقديم أدوات ومعلومات لتمكين الأشخاص من تحليل البيانات وتقديم النصائح للمناصب الإدارية. And the last comment I have is you can pay a lot of auditors to read you standards and you can pick up a book. واخر تعليق حضرتك ممكن تدفع لمراجعين كتير جدا علشان يقوموا بعمليه مراجعه محاسبيه ويقروا لحضرتك من كتاب. But the CMA's value is to interpret any of those standards and to provide the best recommendations to management. لكن القيمه بتاعه الحاصل على الشهاده هو قدرته في تفسير المعلومات دي وتقديم النصح والإرشاد للإدارة. Thank you very much. أنا هستأذنكم ناخد صورة جماعية بس مع انت مش طالعة ولا Thank you. Thank you. Thank you. Nice to meet you. Thank you. Thank you. Sorry.